لو كانت التخصصات الصحية قصة، بيكون الصيدلي أهم عناصر هذه القصة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله من جديد في حلقة جديدة من برنامج التخصصات الصحية. اليوم بإذن الله راح أتكلم عن تخصص الصيدلة. تخصص الصيدلة تخصص جدا كبير، أغلبنا فاهم عنه معلومات مغلوطة أو يحسب أن الصيدلة فقط هم الناس اللي يقعدون في الصيدلية يعطون أدوية وياخذون وصفات. تخصص الصيدلة أكبر من كذا بكثير. تعالوا معنا نشوف تخصص الصيدلة من البداية. كالعادة بنقدم على الجامعة المسار الصحي، بندخل سنة واحدة تحضيرية بعدها نحدد التخصص. بيكون في خيار عندنا اسمه تخصص الصيدلة أو الصيدلة الكلينيكية في بعض الجامعات، وراح أتكلم عن الفرق. يلا نشوف وش تخصص الصيدلة. راح ندرس سنة واحدة تحضيرية اللي هي أول سنة ندرس فيها المواد الإنجليزية ومواد عامة جدا. بعدها عندي 4 سنوات راح نتكلم عنها بالتفصيل. بشكل عام تنقسم عندنا الدراسة إلى 4 أقسام رئيسية. أول قسم اللي هو قسم الدواء. تخصص الدواء تحته 4 أقسام رئيسية. قسم الفسيولوجي اللي هو وظائف الأعضاء، قسم الباثوفسيولوجي اللي هو الأمراض مع وظائف الأعضاء، قسم التكسولوجي اللي هو قسم السموم، أخيرا قسم الأناتومي وهو علم التشريح. وعندنا شيء برضه يهتمون فيه أكثر الصيادلة اللي هو الميكانيزم اوف ذا أكشن، معناته الدواء لما يدخل جسمك كيف بيمشي وكيف يتحرك هذا الدواء. بتركز في العموم دراسة الصيدلة على أنك تعرف كيف تعالج التشخيص. ما تعرف التشخيص لأن التشخيص هذا بيكون مهمة الدكتور بالشكل الأول. بتكون أنت كصيدلي مهم عليك أنك تعرف كيف تتعامل مع هذا التشخيص وكيف تعطي الدواء المناسب والعلاج المناسب والجرعة المناسبة والطريقة المناسبة لهذا التشخيص. تتكلم هذه المادة عن التفاصيل الدقيقة للأشياء بحيث أنك تدخل جوا الدواء تشوف الكيمياء والأشياء اللي جواته. وكذلك عندنا مادة الفارماكولوجي اللي هي مادة الصيدلة الأساسية، راح تدرس الأدوية وطريقة الأدوية وصنعها والتسميات والأشياء هذه كلها اللي تخص الأدوية. راح تدرس مادة اسمها البايوكيمستري اللي هي الكيمياء الحيوية. الاعتماد الكلي في الصيدلة على مادة الثيرابيوتكس اللي هي كيف تعطي الدواء من التشخيص فقط، ما تشخص ولكن تاخذ التشخيص من الدكتور وتعطي الدواء على أساسه. فهذا أغلب اللي بيدرسونه طلاب الصيدلة في 4 سنوات اللي هي الصيدلة. بعدها بنروح لسنة الامتياز. في الامتياز المريض بياخذ روتيشن على جميع التخصصات الدقيقة في الصيدلة. طيب خلونا نتكلم عن المستقبل الوظيفي لطلاب الصيدلة. على كلامهم أكثر تخصص في العالم ممكن تلقى فيه وظائف. تقدر تشتغل في مصانع الأدوية، تقدر تشتغل في الصيدلة الشرعية اللي هي تحليل الجنائيات والمرضى اللي يموتون وكيف أخذوا الدواء والجرعات المناسبة اللي أخذوها. فرق بين الصيدلي الشرعي والطبيب الشرعي، الصيدلي الشرعي يقدر يعرف أن المريض هذا تسمم عن طريق الدواء الفلاني. تقدر تشتغل في هيئة الدواء والغذاء، فيها وظائف. في المستشفى تقدر تشتغل كصيدلي كلينيكي وراح أتكلم عنها بالتفصيل. تقدر تشتغل في مجال الأبحاث والأدوية، في كل شركة عندهم يحتاجون هذا القسم. وبرضو تقدر تشتغل في المجال الأكاديمي في الجامعات كصيدلي دكتور أو محاضر. وتقدر تشتغل في صيدلية المستشفى العادية. بعد ما نخلص ال4 سنوات والسنة الخامسة راح ندخل شيء اسمه الريزيدنسي أو البروجرام. وهنا في معلومات أول مرة أعرفها عن تخصص الصيدلة. في عندهم تخصصات مثل الإدارة، طب الأسرة، تخصص رعاية المرضى، أمراض الجهاز الهضمي، وأهم تخصص اللي هو أورام العظام. هو أهم تخصص دقيق في الصيدلة، عليه طلب جدا عالي. ممكن أن الصيدلي يسوي فرق شاسع في هذا المجال. وصيدلة الشيخوخة وصيدلة المجتمع. وفي تخصصات أكثر وأكثر. وبكذا خلصنا اللي هي برامج الإقامة. تبغى تصير استشاري صح؟ كذلك في برامج للفولوشيب أو الزمالة للتخصصات الصيدلية. الحين بيصير اسمك صيدلي استشاري. في عدة تخصصات تقدر تكون استشاري فيها في الصيدلة، منها التخدير، كذلك طب الأسرة والجهاز الهضمي وطب الأطفال والقلب. طبعا لو تكلمنا على سنوات الدراسة في برامج الإقامة والزمالة بتكون غالبا من 2 إلى 1.5 سنة. بتفرق على حسب ايه؟ بتفرق على حسب عدد السنوات لكل تخصص. فلكل تخصص سنوات محددة، مثل القلب ياخذ 2 والتخدير ياخذ 1.5 سنة. ايش المميزات في طلاب الصيدلة وتخصص الصيدلة؟ اول ميزة انه ما عندهم انكول في الدوام، اللي هو الداومون 24 ساعة ورا بعض كذا مثل الطب البشري. في نفس الوقت يقدر يصير دكتور ويقدر يصير محاضر في الجامعة في وقت جدا قصير، ممكن يكون عمره 28 ويدرس الطلاب في الجامعة جدا عادي. زي ما شفنا تخصص الصيدلة تخصص جدا كبير، أكبر مما كنت أتوقع أنا، حتى أتوقع في معلومات جديدة لكل أول مرة يعرف عن طب الصيدلة.
في الختام اتمنى ان عجبتكم حلقة اليوم عن الصيدلة، واتمنى انكم استفدتوا. اتمنى الحلقة هذه ما توقف عندك، اتمنى انك تنشرها في كل مكان عشان الناس تتثقف وتعرف ايش هو الصيدلة. كذلك لا انسى شكر خاص للزميل ماجد المحيا من جامعة الملك سعود على هذه المعلومات اللي اعطاني اياها وافادني فيها جدا كثير، وافادكم كلكم. ولا تنسون تشوفون الحلقات اللي راحت عن التخصصات الاخرى الصحية. كذلك لا تنسون تشتركون في قناتي لكي يوصلكم جديدي وكل شيء عندي.